إلى رئيسنا الغالي أبو محمد، بس ترجع بدك تكون مجهز أجوبة على امتحان صعب، لأنه حصل أمر وتم إثباته بالدليل. هلأ تقول ذكاء اصطناعي ما ذكاء اصطناعي، ترى هي ما حتزبط، لأنه صار في أدوات بتكشف. شوف شو بتقول، أو رح أعطيك الأسئلة اللي رح تنسأل. أول سؤال هو من بعد أهلين الحمد لله على السلامة، في سؤال استنكاري استفزازي، هو إن شاء الله عجبوك الشقر؟ انتبه، هذا السؤال فخ كبير. إن قلت عجبوني أنت ثبتت على حالك التهمة، وإن قلت ما عجبوني معناتها أنت عم تتهرب من الجواب. الجواب الأفضل بهيك حالة شو هو؟ بتقول أنو شقر. هلأ هوني أنت بتكون وصلت رسالة إنه أنت أساساً ما انتبهت هن شقر ولا مو شقر. شوف شوف، هي إجابات جداً دقيقة وإلها معنى. هدول مو مثلنا أخي سيادة الرئيس، هدول ما هم مثلنا. هذا النوع من البشر بدقق بالتفاصيل. بعدين بيجيك السؤال الثاني، إن شاء الله البيتزا الإيطالية عجبتك؟ عرفت شلون؟ كمان هذا النوع استفزازي، وبيتم إلحاقه قبل ما تلحق تجاوب. خيو البيتزا تبعيتي، بيتزا تبعيتهم بشو أحسن من البيتزا تبعيتي؟ يعني حيكون في بدك تجهز كل الاحتمالات. ولسه آخر جملة هي عرفني عليها، بركي بصير أنا رفيقتها كمان. عرفت شلون؟ هدول بدك تكون مجهز حالك لأنهم كلياتهم، لأنه يعني هن هدول الإجابات يمكن ينجوك، ما بعرف. عم حاول يعني أنا مشان استقرار البلد والله. كل التحية، يا رب نأمن الفيزا الإيطالية يا شباب.